السلام عليكم، ويا رب تكونوا كلكم في أحسن صحة وحال. من حوالي أسبوع ركبت مع صديق ليا في سيارته عشان نروح مشوار. لاحظت إنه بينقي دايما الطريق الأطول والأكثر ازدحاما عشان نوصل مشوارنا. قلت له ليه؟ قال لي أنا ما بطلعش كباري. استغربت جدا، قلت له ازاي؟ قال لي انا بخاف اطلع كباري عشان ممكن يحصل لي دوخة ودوار او اعمل حادثة. عاوز نطلع كباري؟ تعالى سوق انت. قلت له لا، خلينا زي ما احنا، وواضح ان انت في حاجة غريبة عندك. والحقيقة هو صحته في حياته الطبيعية كويسة جدا الحمد لله، ومفيش اي مشاكل عنده. مش كده وبس، عندي مريضة بقالها 20 سنة ماشية على حوالي 5 أو 6 أدوية للدوخة والاتزان، على أساس إن عندها التهاب مزمن في الأذن الداخلية، وبتخاف جدا للعلاج ينقص في السوق، فدايما بتخلي معاها احتياطي من الدواء. فمرة اقترحت عليها، قلت لها أنا شايف إن في جزء نفسي وعصبي معاكي مزود الموضوع شوية، ما تجربي توقفي الأدوية أسبوع كده عشان أعراضها الجانبية، خاصة مع طول فترة الاستخدام. وكان عندها حاجة كده مضادة للتوتر، قلت لها استخدميها أسبوع لحد ما نشوف الأخبار إيه. الغريبة إنها جت بعد أسبوع مبسوطة جدا إنها خلصت أخيرا من أدوية الدوخة، وما جاتلهاش دوخة أثناء الأسبوع دهوت نهائي. وكمان عندي عدد كبير جدا من المرضى أو الناس أعرفهم بيخافوا يركبوا الطيارة وما بيسافروش، ومستمتعين جدا أو فاقدين، يعني مستمتعين جدا إن هم بعيد عن المطار، لأن حصل لهم في مرة من المرات إن جات لهم حالة خوف أثناء ركوب الطيارة، ونزلوا من الطيارة قبل ما تطلع، فما بيقدروش يركبوا طيارات نهائيا، فبالتالي حرموا نفسهم من متعة السفر. بالإضافة إلى أن لاحظت أن بيستدعوني كتير أنا وغيري من الزملاء الأطباء للطوارئ عشان نكشف على حالات آلام في الصدر، دوخة، دوار، ضيق شديد في التنفس، عرق، خفقان، حاجات زي كده. وبعد ما بننزل نكشف على المريض أو المريضة وناخد التاريخ المرضي منها أو من أهلها أو منه أو من أهله، بنكتشف ان هو كان اتعرض لصدمة نفسية ادت للحالة دي، فاللي ادت ان هو يجي الطوارئ. الحالة دي اللي هي حالة الذعر او الهلع واضطرابات الهلع. الحقيقة انا اخترت النهاردة اتكلم في الموضوع ده لاني لاحظت ان حالات كتيرة جدا من حالات الذعر والهلع واضطرابات الذعر والهلع ليها أعراض بتيجي في عيادات الباطنة وعيادات القلب وعيادات الأنف والأذن والحنجرة وعيادات الصدر، لأن أعراضها ماشية مع التخصصات دي تماما. باختصار أو ببساطة، حالة الذعر أو الهلع هي إحساس مفاجئ بالخوف بدون أي مقدمات أو سبب، وعادة بتبقى مصحوبة بالخوف من الموت، القلق، الخفقان، العرق، الغزير، الدوار، الغثيان، قد يكون معها رعشة أو إحساس بالبرودة، إحساس بالاختناق، وعدم السيطرة على النفس. أما اضطرابات الهلع ده بتبقى مزمنة، وعادة يعني بيبقى سببها
ان المريض خايف ان من حالة الهلع اللي جاية. يعني ما بين نوبة هلع ونوبة هلع هو بيبقى عايش دايما في قلق، خوفا من حدوث نوبة هلع قادمة. في بعض الإحصائيات بتقول إن أكتر من 75% من البشر أو من الناس ممكن يجي لهم مرة حالة هلع في حياتهم أو مرتين وبتنتهي خلاص على كده. بالنسبة لحالة الهلع زي ما قلنا قبل كده بتيجي فجأة بدون مقدمات، ممكن تيجي في أجازة، ممكن تيجي بعيد عن أي تنشن، أو بتيجي نتيجة غالبا أو السبب الرئيسي إن بيكون الإنسان تعرض لصدمة نفسية، مش لازم في نفس اليوم، ممكن من أسبوع أو أسبوعين أو حتى أسابيع، نتيجة أي صدمة، حادثة، فقد عزيز، انفصال، فقد وظيفة أو شيء من هذا القبيل. أما متلازمة أو اضطرابات الهلع أو الذعر فدوت بتبقى مرض مزمن الحقيقة، مش لاقيين له سبب رئيسي، ولكن كلها بعض الأسباب قد تكون مسؤولة. أولها العنصر الوراثي. ثبت إن معظم الناس اللي عندها اضطرابات هلع بيكون في حد من العيلة على مستوى الأبوين أو الأخوات أو الإخوات بيكون جاله اضطرابات هلع. طبيعة الشخصية القلقة جدا اللي مركزة في كل حاجة. السيدات أكثر إصابة باضطرابات الهلع من الرجال. أحداث مصيرية حصلت في حياة الإنسان زي الحوادث، زي ما قلنا في حوادث، فقد وظيفة، انفصال زوجي، مثلا هجرة، تغيير مكان، حتى بعد ما ربنا بيرزق بالمولود الأول ممكن تحصل حاجة نتيجة الإحساس إن في مسؤولية هتتحط على الإنسان، فممكن يكون عنده الكلام ده، بس طبعا بيكون هو عنده استعداد نفسي وشخصي في هذا الموضوع. عشان نشخص حالة هلع، برغم إن إحنا بيبقى ملاحظين من الكشف والتاريخ المرضي اللي بناخده من المريض أو من أهله اللي هم عادة إن هم نفسهم بيكونوا في حالة هلع، إنما بنضطر للأسف نعمل مجموعة من الفحوصات الطارئة عشان نستثني أي شيء عضوي حتى لو إحنا متأكدين إن دي حالة هلع، زي رسم القلب، إنزيمات القلب، تحليل السكر، تحليل نسبة الأكسجين في الدم، إشعة الصدر، الأشياء اللي زي دي. وعادة حالة الهلع بتنتهي لوحدها أو بالنوم أو بطمأنة المريض وأهله، أو حتى ممكن ندي مهدئ للتوتر مرة واحدة. أما اضطرابات الهلع فديت بتتشخص أما بنقعد مع المريض وبنلاحظ من تاريخه المرضي إن بيتردد كتير على العيادات بأعراض عضوية زي القولون العصبي، آلام في الصدر، ضيق في النفس، أشياء زي كده، دوخة، دوار، عرق فظيع، عدم اتزان، إحساس بالقلق أو الخوف بدون مبرر. وما بنتكلم معاه بنعرف طبيعة شخصيته والعنصر الوراثي موجود في العيلة ولا لأ، وبنعمل مجموعة كبيرة من الفحوصات، قد زي الفحوصات اللي بنعملها في حالة الهلع، وقد تزيد عنها إن فيها فحوصات موجهة للدوخة زي الكوليسترول والدهون والغدة الدرقية عشان الخفقان وفقر الدم والأنيميا وصورة الدم الكاملة، وفحوصات كاملة إنزيمات قلب أو غيره عشان نستثني أي شيء عضوي زي ما قلت، حتى لو إحنا متأكدين إن ديت أعراض عضوية قلقية. وبنبدأ نطمن المريض أو المريضة ونهديهم ونقول لهم عادي ولازم تنتصر عليها، ولكن إذا استمرت الأعراض وفضلت بتيجي في صورة نوبات بنضطر نحوله للطبيب النفسي عشان يديله أدوية عشان يمنع الأعراض، بحيث إن هو يقدر يعيش مع المجتمع وما يهربش من المواقف اللي احنا اتكلمنا عنها قبل كده،
سواء كباري أو ركوب طيارات أو أخذ أدوية بدون أي داعي لسنين طويلة، مع العلم إن هو عضويا مساليم، وإن الأدوية دي بتتاخد ما بناخدش منها فوائد، بناخد منها أعراض جانبية، لأن الموضوع الرئيسي محتاج علاج للتوتر أو علاج نفسي أو تدريبات نفسية عن طريق طبيب نفسي متخصص. في نصايح أحب أقولها لأي حد بيشوف الفيديو دوت وحس إن ممكن يكون عنده حالة هلع أو معرض لحالة هلع أو إن هو يكون عنده اضطرابات هلع. أول نصيحة: قلل التدخين أو بطله، وما تشربش كمية كبيرة من السجاير أو النيكوتين في فترة زمنية قليلة، لأن دي ممكن تحفز حالة هلع. ينطبق نفس الكلام على الكافيين، القهوة والشاي والأشياء اللي زي دي، وينطبق على الكحوليات كذلك. ثانيا، فكر بمخك واعرف إذا كنت من المترددين بكثرة على العيادات العضوية زي عيادة البطنة مثلا، أو عيادة القلب، أو عيادة الأنف والأذن عشان دوار، أو عيادة الصدرية بسبب ضيق مستمر في التنفس، وعملنا جميع الفحوصات أكتر من مرات وثبتت دايما إنها سليمة، دوت يخليك تفهم إن أنت دي كلها أعراض عضوية قلقية. وبص وشوف إيه الحاجات اللي بتأثر عليك أو إيه الصدمات اللي أنت تعرضت لها في حياتك، وحاول بقدر الإمكان إن أنت تسيطر على الموضوع عن طريق تهدئة نفسك. اعمل رياضة كتير، الرياضة بتقلل التنشن والضغط العصبي. اعمل ايروبيك، اعمل يوجا، اعمل تدريبات تهدي نفسك، خاصة بعد الصدمات الحياتية أو التغييرات المصيرية في حياتك. حاول بقدر الإمكان ما تركزش في كل صغيرة وكبيرة بعيد عن تخصصك في عملك أو حياتك الخاصة. يعني ما تشغلش نفسك بحاجات مش في تخصصك في عملك أو في حياتك الخاصة. ادخر ذهنك ومجهودك وخلايا مخك لحياتك انت الخاصة، لأن كل دي أعباء بتؤدي إلى إجهاد في المخ وفي الذهن وفي الأشياء اللي زي دي، وقد تؤدي إلى إرهاق ذهني وبدني وضغط نفسي مستمر يؤدي إلى أمراض كتيرة جدا، من ضمنها اضطرابات الهلع اللي هي بتحول للطبيب النفسي لو استمرت معاك، وكمان بتؤدي إلى أمراض عضوية زي أمراض القلب والشرايين والسكر والأشياء اللي زي دي. مهم جدا إن أنا كنت لازم أكلمكم النهاردة عن موضوع حالة الزهر والهلع أو اضطرابات الهلع، لأن دي بنشوفها كتير جدا في العيادات العضوية وليست النفسية، خاصة في عيادة البطنة. وبحاول أفهم ناس كتير جدا إن إرادتك ليها دور، وحاول بقدر الإمكان تنقذ نفسك من أدوية عضوية كتيرة أنت بتاخدها بلا داعي وما عندكش أي أمراض عضوية. وبحاول بقدر الإمكان أفهمك إن دي أعراض عضوية قلقية، وإرادتك وتغيير أسلوب حياتك وتقليل الضغط عن مخك وعن ذهنك هيفيدك كتير. يا ريت تكونوا استفدتوا ووصلتكم الرسالة النهاردة عن موضوع الهلع، وأتمنى لكم كلكم صحة وسعادة، وما تنسوش لايك وسبسكرايب، وأشوفكم دايما على خير. سلام عليكم.